Donc تحياتي للجميع. كيف ما كتلاحظوا نحن هنا امام الملعب الامير مولاي عبد الله، ملعب الرباط، ملعب الجميل كما كتلاحظوا. تم les panneaux صراحة فهما جميلين وجميلين بزاف. Donc كيف ما لاحظتوا اليوم كان l'essai ديال طريقة الولوج إلى الملعب، كانوا l'essai ديال طريقة الولوج إلى الملعب كيف ما ظهر. كانوا العمال ديال جميع العمال صراحة، جميع عمال الشركات اللي ساهموا في بناء هذا الملعب كانوا اليوم تعطيهم واحد الوراق، وكانوا حتى des particuliers تا هما دخلوا. دخلنا صراحة انا من بين الناس اللي دخلت الملعب، تحفة رائعة جدا، تحفة رائعة. Donc اليوم شكون اللي كان حاضر؟ صراحة كانوا جميع الجهات، جميع الاجهزة والمؤسسات اللي تدخل في تنظيم المباريات كانوا اليوم حاضرين. كان الامن الوطني، جهاز الامن، كانوا جهاز قوة المساعدة، جهاز الصحة حتى هما كانوا، الامن الخاص حتى هو كان. Donc الجميع كان. Donc كما قلت لكم جميع الاجهزة، كانوا الناس ديال الامن الوطني، كانوا الناس ديال القوات المساعدة، كانوا الناس ديال الصحة، كانوا الناس ديال الوقاية المدنية، القوات المساعدة، كانوا الناس ديال مسؤولين على بنوا لي واحد البدلة ديال كاسكيطه في ال marron مكتوب فيهم stadier وكاينه l'accueil، stadier accueil و stadier. Donc هادو بانوا لي حتى همايا. كاينين الناس ديال الامن الخاص، كاينين اجهزة رفيعة، ديال الامن الوطني اللي كانت، اجهزة رفيعة في القوات المساعدة، اجهزة رفيعة في الوقاية المدنية، الناس ديال الداخلية، السلطة الداخلية حتى هي. شفت السي الخويلدي العامل حتى هو كان. يعني جميع الاجهزة كانت هنا من اجل باش يكون هذا الافتتاح يكون افتتاح اسطوري، لان الملعب فهو اسطوري. Alors من هنا تنشكروا شكر خاص لجميع الاجهزة. Donc اجهزة السلطة المحلية حتى هما كانوا حاضرين، لا من قياد، لا من بشوات، كلشي كان حاضر، جميع الاجهزة بجميع تراتبها، بالتراتبيه ديالها كلهم حاضرين. داروا la mise en place، داروا l'essai، داروا بزاف ديال الاشياء، وصراحة تبارك الله عليهم. Donc هادشي هكا خصو يكون. Donc باش ما يخليوش حتى شي حاجة للصدفه، باش ما يخليو حتى شي حاجة للصدفه. تقريبا عدد كبير ديال الامن الخاص وصراحة، وكانوا العمال دخلوا فرحانين بالتكبيره، كبروا بهم. صراحة les toilettes راه داكشي ال haut de gamme، les toilettes تا هما راه ال haut de gamme كبارين، حيت كان هذا هو المشكل، الماء موجود، الماء كاين، كان هذا هو المشكل في الملاعب، الماء ما تيكونش، les toilettes كيكونوا سميتهم. صراحة ال tribune ملي تدخل تجلس في الكرسي كتجلس مرتاح. صراحة هادشي اللي عجبني هو الكرسي، المقعد اللي تجلس فيه ومرتاح اصاحبي. خلينا من دوك المقاعد القديمة ديال اللي كنا تنجلسوا فيهم، راه شنقول لكم لا علاقة. Donc من ناحية ديال المقاعد كانوا مزيانين، من ناحية ديال اللون الاحمر كاين اللون الاحمر والاسود، وكاينين حتى هذوك الشاشات اللي كاينين ما بين les gradins كيشعلوا فيهم الجامعة الملكية، فيهم سميتو. كاين جوج ديال الشاشات كبيرة وسط الملعب، جوج ديال الشاشات كبيرة كاينين في الكورنينات، ال corner سميتو 13 الاخوان 13 المعروفة عند الجماهير العسكرية، حتى هي في حله جميلة وجميلة جدا. الملعب قريب، شنقول لكم داكشي جميل. كاين واحد الزواقه ديال الفسيفساء ديال الزليج المغربي حتى هي في الوسط ديال الملعب، الكاميرات بلايصهم حتى هما كاينين، وتبارك الله صراحة داكشي كان في المستوى، داكشي في اكثر من المستوى صراحة، داكشي جميل وجميل بزاف. كنتمناو يدوز الافتتاح في واحد الاجواء اللي هي رياضية 100%، يدوز الافتتاح في واحد الجو اللي هو منظم. صراحة هادشي مناش تنخافوا من ديك الفلاتات. كنتمناو حتى الناس صراحة، كنتمناو الناس يتبعوا التوجيهات. الناس خصكم تتبعوا التوجيهات، تبعوا التوجيهات ديال دوك الناس اللي حاضرين. الا ما كانش الباب ديالك هنا لا داعي انك تنرفز، لا ما كانش سير الباب اللي خصك تطلع فيه، سير هادي، الله يرضي عليكم. هذا حتى هو message الناس. الناس جيتي اخي دخلتي، دخل كما تنقولوا، دخل احترم المكان ديالك، احترم التعليمات ديال الناس اللي كاينين. راه الناس هادو كاينين هي باش يخدموك، باش ما يوقعش هذاك الصداع وداك الغوت والى اخره. Donc تحية للجميع وتنشكركم. كان هذا هي bref حول اليوم اللي دار ديال ليساي بخصوص الملعب، بخصوص الافتتاح ديال الملعب الرياضي الامير مولاي عبد الله، اللي هو صراحة تحفة تحفة. وكنشكروا جميع الاجهزة، وكنشكروا الرياضي الاول صاحب جلاله الملك محمد السادس، اللي هو كما تنقولوا اللي صار على هذا الشيء هذا، متبع هذا الشيء هذا خطوة بخطوه، متبع هذا الشيء خطوة بخطوه. وتحياتي لكم، تبارك الله عليكم كاملين، وشكرا للجميع. مرجو الحفاظ على هذه المعلمة. واحد القضية اخرى بين قوسين، حيت ملي كنا هضرنا على القضية ديال ان الفريق العسكري راه غيدير la publicité لهذا الملعب هذا. وش نقول لكم، راه الفريق العسكري غيدير la publicité. نقزوا وحدين قال لك لا كاين في الجمهور اللي هو يا باسل وغيدير الشغب. راه في الانجليز كاين جمهور كيدير الشغب، في اوروبا كاملة فيها جماهير تدير الشغب. لذلك يجب الضرب من حديد، باش واحد كيدير الشغب وحنايا اللي ما تنديروا الشغب تحاسبونا على ودو هو، راه اسمح لي. Donc هذه راه ماشي، ليست بعين العقل، كتب على الله حرام، ليست بعين العقل. الا كان واحد باسل خصو يتادب، ما نعاقبوش به ناس اخرين. كاينين عائلات في الجماهير العسكرية، كاينين عائلات، كاين اسر، كاين وليدات صغار، كاين حتى هما باغيين ما يتحرموش من هاد المعلمة هذه صراحة. وبالعكس شي الا تحل ال terrain الامير، الا تحل ال terrain الماتشات ديال فريق الجيش الملكي، فالنسبه ديال الناس اللي غادي تتفرج في هاد ال terrain وتحضر لهاد المعلمة غتكون كثيرة اكثر. تصوروا معايا دابا هي المنتخب الوطني المغربي هي 68000 تذكره، وللاسف راه ها هي 68000 تذكره. وللاسف شنو كاين اللي ما قدرش يوصل كاع للتذكره، ما يقدرش. ولاش غتحرمونا حنا من الملعب ما ندخلوش ليه؟ كل ما جاب الله اليوم دخلنا مع الناس ومع سميتهم شنو لا. Donc خص ضروري هذه اعاده النظر، لان هذه معلمه، وهذه المعلمة هذه راه من حق جميع المغاربة يدخلوا ليها. وصراحة خصها تعطى للفريق الجيش الملكي غير باش الناس يدخلوا يشوفوا هذه المعلمة، لان راه الناس بغاو الورقة ديال 100 درهم وصلت ل 1000 درهم وما لقاوهاش الناس. Donc في المباريات ديال فريق الجيش الملكي غيتاح الفرصة على ان مجموعة من الناس غيدخلوا يشوفوا هذه المعلمة هذه. لذلك كنطالبوا السلطات المحلية والجامعة الملكية ومن جميع الناس اللي معنيين يعطيو صراحة، تعاونوا مع على وجه الجمهور العسكري باش يدخل صراحة حتى هو لان الجمهور العسكري صراحة كيتعتمد بالجماهير العالمية ويستحق حتى هو معلمه بحال هذه كجزاء ليه، خصوصا الجماهير العسكرية هذه الاونة الاخيرة كاملة صراحة كانت zéro شغاب وكان مثال يحتذى به، وما كذا هو صراحة يستحقوا حتى هما يدخلوا لهذه المعلمة. لا معلمه، شوف معلمه بمعنى الكلمة، ملعب بمعنى الكلمة. راه كاين واحد سميتو فرق كبير ما بين، اش نقول لكم علاش لا. واللي تيدير الشغب راه كاين الامن الحمد لله في البلاد، وكاين قانون في البلاد، واللي دار الذنب راه يستاهل العقوبة. وتحياتي لكم جميعا، تبارك الله عليكم، السلام عليكم. من امام ملعب الامير مولاي عبد الله في حلته الجديدة.